السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد ليكزارسيس بناء على الطلب ديال بزاف ديال الطلبة اللي طلبوني انني نديرو كونترول على لافاك ديال الرباط. المهم كنقول لكم بلي راه هذا كونترول ديال 2015، ولكن لقيت بحالو خوه تيشبه ليه في كازا. هذا ديال دار في الرباط في لاني 2014-2015، ولكن هذا ديال كازا دار في 1986. هذا كونترول اللي شويه فيه دي بتيت ريفليكسيون، يعني خاص ضروري تكون فاهم الكور ديالك. علاش؟ حيت البوتونسيال هنا سي اون ديستريبيوشن دلتا. هاد لو كا ما خدمتوهش في لو تي دي، جو بونس با كو تكون خدمتو في شي تي دي ولا شي حاجه، ولكن كتكون عندك اون ديستريبيوشن دلتا كيفاش كنتعاملوا مع ليكزارسيس. دونك غيكون هذا هو اخر اكزرسيس فيما يخص لي بوتونسيال وهذا الشيء الى اخره، باش ندوزو دابا ديريكتومون لا ميكانيك كلاسيك مودرن، يعني لا mécanique ديال les matrices. Bien. Donc, état lié d'une particule dans un puits potentiel en fonction delta. On considère une particule dans un problème à une dimension dans un potentiel de la forme V de x égale à moins alpha fois delta de x. Donc, alpha, c'est une constante positive. Delta, c'est une distribution ou la fonction ou la distribution de Dirac. On suppose que l'énergie E de la particule est négative. يعني كنهضروا على ان état lié اللي ديما كنشيماتيزيه بحال عندك بوتونسيال هو واحد الحفره وانت هو لا بارتيكول اللي جاي كتجري. الا كانت الانرجي ديالك اي كومبري الانرجي سيناتيك كبيره غادي تنقص الحفره، دونك ليطا نون ليي ما غاديش طيح، ما غتكونش ليي الحفره. سينو الا كانت الانرجي ديالك قليله قل من البوتونسيال غادي طيح، اي بيجيك البوتونسيال. في هذه الحاله كنقولوا ان ايتا ليي. دونك الانرجي ديال لا بارتيكول نيجاتيف يعني سي ان ايتا ليي. دون سو كا لا فونكسيون دون سيكري كوم étant هادو متفقين. و que c'est une constante dépend de E, donc à déterminer. Bien sûr, nous déterminons que la dérivée première psi prime de x ديال la fonction psi de x présente une discontinuité في le point 0. Delta prime delta ديال psi prime pardon de 0 est différente de 0. وعطاونا هاد la formule. دابا شنو قال لك en utilisant la continuité ديال psi de x donner la matrice M définie par هاد l'expression هادي. déjà خاصنا نعرفوا شنو هي q الى اخره. donc هاد le changement اللي داروا q c'est pour simplifier les calculs. On a un petit rappel et on va نمشيو لهاد le problème matriciel. Donc le problème ديالنا كلنا خاصنا نكونوا متاكدين وعارفين كبدايه شنو هي l'équation de Schrödinger stationnaire. Alors l'équation de Schrödinger stationnaire هي psi seconde de x plus 2m sur h bar e moins v de x facteur de psi de x est égal à 0. Où le potentiel عطاونا هو v de x est égal à moins alpha delta de x. متفقين؟ دونك باش نكتب ولا نرسم هذا البوتونسيال يكفي انني نكون عارف لي بروبريتي ديال دلتا. دلتا سي اون فونكسيون كي est égale à l'infini فواحد لو بوين وكتساوي زيرو ايور. دونك الا جينا نرسموها غادي تكون بحال هكذا. دونك في لاكس ديال لي زيكس في لو بوين زيرو هادو لي زيكس صغر من زيرو، هادي لي زيكس كبر من زيرو، والانرجي ديالك نيجاتيف يعني جايه لا بارتيكول هنايا. دونك هادي هي الانرجي ديالها، وهذه هي لا فونكسيون ولا لا ديستريبيوشن ديراك. هذه هي دلتا، هذه هي موان الفا دلتا اكس. متفقين؟ دونك كنلاحظوا على ان هاد لا فونكسيون كتقسم ليا ليسباس ديالي لدو دومي اسباس، واحد اغوش والاخر ادغوات. دونك شنو كنستنتج؟ البوتونسيال هنا كيف داير؟ سي نول، سي اون فالور كي نول. ها هو ايور نول، وهنا كيساوي موان الفا delta de x. Donc il présente une discontinuité fait le point. يعني حتى la fonction d'onde la dérivée première ديالها غتكون عندها une certaine discontinuité. alors نتريتيو البروبليم ديالنا. الا قلنا بلي لو بوتونسيال ايور كيساوي زيرو، في هذه الحاله ليكواسيون دو شرودينغر غادي نكتبها كوم étant psi seconde de x plus 2m sur h bar au carré e psi de x qui est égal à 0 bien sûr. ياك؟ دونك الا جيت نتريتي هاد ليكواسيون هادي سهله. ديجا البوتونسيال كيساوي 0، هادي شنو هي لا سوليوشن ديالها؟ يعني بسي دو اكس هي ا اكسبونونسيال اي واحد سارتان كا اكس بلس بي اكسبونونسيال موان اي كا اكس. هنا كيطرا واحد اللبس اللي تطرحوا ليا بزاف ديال لي كيسيون في هاد القضيه هادي. علاش نوبه كدير اي ونوبه ما كديرش اي؟ راه اي دائما كتكون، راه حنا كنخبيو لي فاريابل وصافي. متفقين؟ في البوي بوتونسيال اي دائما كتكون. انا ردوا معايا البال. دونك هنا شنو غادي ندير؟ الا قلت لكم بلي كا او كاري كتساوي هاد لا كونستانت كامله، يعني كتساوي 2 ام او سور اش بار او كاري. متفقين؟
هادي كا. دونك الا حاولت نحيد، هانتوما شنو نقدر ندير؟ نقدر نحيد مثلا هاد كا من هنا وندير اون غاسين صافي، وهاد الكاري يتحيد حتى هو. مزيانه هكا. دونك كا كتساوي غاسين ديال 2 او على اش باغ او كاري. لو بروبليم اللي كيوقع هو انكم كتنساو ان هاد الانرجي على حساب لي دوني سي اون انرجي نيجاتيف. كنقولوا انرجي نيجاتيف يعني راها ديجا واحد لا فالور مضروبه في ان، واحد لا فالور بوزيتيف ديال او مضروبه في موان 1. داك موان 1 هو اي او كاري، خرج على برا. دونك خاصني ضروري ندير اي هنا. نعاود، لانرجي سي اون غروندور نيجاتيف في هذه الحاله. النيجاتيف ميمكنش يكون في لاغاسين الا كانت فيه اي. دونك الا خديت او وقلت لكم بلي راه هذه صغر من صفر، شنو غتقول لي؟ تقول لي هذه كتساوي موان 1 فوا لا فالور بوزيتيف ديال او، ماشي او نيت، هذه لا فالور بوزيتيف ديالها. لا ضربتها في موان كتولي مثلا الا سميت هذه او بريم تولي ديك او بريم اللي كنهضر عليها. دونك في هذه الحاله كيكون عندي ان سارتان اي. يعني الا سميت مثلا كو او كاري كتساوي في هذه الحاله كا او كاري، شحال تكون كتساوي؟ غتكون كتساوي موان 2 او على اش باغ او كاري. وها اللبس تحيد. دونك الوقيته اللي تكون فيها لينيرجي جو بارل د لينيرجي ويكون البوتونسيال نول، كتكون لينيرجي نيجاتيف كيكون عندي ان سيغتان اي هنايا. متفقين؟ كيكون ان سيغتان اي. بيان. دونك دابا فين غادي ندوزو لي كونديسيون ديال الكونتينيتي، ولكن قبل اجي نحاولوا نبينوا واحد لا ريلاسيون عاطينها لينا. هاد لا ريلاسيون هادي اللي قال لك ديال دلتا بسي بريم كتساوي بسي بريم 0 بلس موان بسي بريم 0 موان كتساوي هاد لا كونستانت. اجي حنا نبينوها من بعد عاد نمشيو نستعملوها. علاش؟ لانني باغي نديتاي معكم لو ماكسيموم بوسيبل تفهموا كلشي منين جا. دونك هادي يكفي انني نفكر غير واحد شويه. شنو غادي نقول؟ غنقول بلي يلاه كتبت ليكواسيون شرودينغر، وليكواسيون شرودينغر شنو فيها بسي سكوند وفيها بسي. ولكن منين تقدر تجيني بسي بريم في هادشي كامل اللي كيخدموا في الكوانتيك كاينين جوج د الحوايج. كاين يا اما في لي كونديسيون ديال الراكوردمون يعني لي كونديسيون ديال الكونتينيتي، ولا كاين فين في ليكواسيون شرودينغر ا كونديسيون شنو دير لها؟ تانتيغريها. بمعنى الا مشيتي شديتي ليكواسيون ديالك ديال شرودينغر اللي فيها بسي سكوند و انتيغريتيها، شنو خاصك تلقى؟ خاصك تلقى بلاصه بسي سكوند تلقى بسي شنو؟ بسي بريم. وها هي خرجت. متفقين؟ دونك غادي نمشيو نديرو لانتيغرال ما بين واحد جوج ديال لي نوت، ما بين واحد جوج ديال لي زيبسيلون. دونك هذه هي الطريقه. حتى الا طلبوا منكم ديمونطريو على هذه، ودايوغ هو لو كا في الكونترول ديال الرباط ديال 2015 غادي تكون سهله، تحسبوا غير لانتيغرال. دونك كان بامكاننا اننا نديرو مثلا واحد لا ريلاسيون ديال ديفيرونسيابيليتي في لوريجين، ولكن هذه مستحيل نديرها. علاش؟ حيت عندي بوتونسيال دلتا، ودلتا دائما كتعنكشني في لي كالكول، كتبقى صوف في الانتيغرال. داكشي علاش ضروري خصني نمشي نفكر في الانتيغرال. دونك الا قبت ليكواسيون شرودينغر اللي هي بسي سكوند دو اكس بلس 2 سور اش باغ او كاري، قلنا او غنقبطها في لو كا جينيرال في دو اكس بسي دو اكس كي تيغال زيرو. الا مشيت نحسب الانتيغرال من واحد موان ابسيلون لبلوس ابسيلون ديال هادشي كامل دي اكس، شنو غادي ندير في هاد الحاله؟ ساهل، يعني انتغري تيرم باغ تيرم. دونك شنو تولي هادي تولي هي الانتيغرال من موان ابسيلون لبلوس ابسيلون ديال بسي سكوند دو اكس دي اكس بلوس هادي شنو غادي تولي؟ غادي ردوا معايا البال انها غادي تولي 2 او بسي دو اكس. متفقين؟ دونك نكتبوها. دونك سي 2 sur h bar au carré نضربها في او، وعاود هادي نضربها في هادي، ومن بعد نشرف في بسي دو اكس. دونك انتيغرال سي اون كونستانت تخرج على برا من موان ابسيلون جوسكا بلس ابسيلون ديال اش؟ ديال لانرجي او بسي دو اكس. حنا قلنا بلي لانرجي سي اون كونستانت دي اكس ياك، وهنا موان. الوغ هنا البوتونسيال غادي نكتبو عادي، غادي نكتب موان 2 sur h bar carré l'intégral من موان ابسيلون جوسكا بلس ابسيلون ديال اش؟ ديال في دو اكس بسي دو اكس دي اكس. هادشي كامل كيساوي زيرو. بيان. هادي شحال كتساوي؟ هادي معروفه انها هي بسي بريم. شنو هي لا فونكسيون بريميتيف ديال لا ديريفي سكوند؟ هي لا ديريفي بروميير، ولكن ناخذها ما بين هذا وهذا.
ولا الانتغرال راه ساهل جو بونس ديال بلس ابسيلون موان بسي بريم ديال اش ديال موان ابسيلون. ها الاولى سالينا معاها، غنجيو للثانيه. الوغ هاد لو تيرم شحال كيساوي؟ كيساوي زيرو. علاش؟ لان لا فونكسيون ديالك سيت اون فونكسيون امبير، دونك في هاد لو كا الانتغرال ديالها غادي يمشي. ديجا شنو غادي دير هنايا؟ شنو هي مثلا لا فونكسيون بريميتيف ديال بسي دو اكس؟ زيرو. في هاد الحاله علاش؟ حيت عندك انتغرال سيمتريك، لي بورون ديال الانتغرال سيمتريك، وعندك لا فونكسيون ديالك امبير، وملي كتكون اون فونكسيون امبير في الانتغرال اللي كيكون سيمتريك كتكون الانتغرال ديالها زيرو. دونك هاد لو تيرم غيمشي. راه نشوفوا هاد لو تيرم هذا شنو هي في دو اكس؟ في دو اكس الا شفتو قبل هي موان الفا دلتا، دونك هذيك موان الفا تخرج على برا، غادي تولي عندك بلوس، نكتب هنا دوزيام سور اش بار او كاري الفا الانتغرال من موان ابسيلون جوسكا بلوس ابسيلون ديال اش؟ ديال دلتا اكس بسي دو اكس دي اكس. هاد العلاقه خاصكم تكونوا حافظينها. علاش؟ لان الانتغرال من ا حتى لموان ا ولا موان ال ا، دونك غير هاد الانتغرال يكون سيمتريك ديال دلتا اكس بسي دو اكس دي اكس، هادي كتساوي بسي دو زيرو. عقلوا مزيان على ان هاد لا فونكسيون كامل كتمشي بسي دو زيرو. علاش؟ عقلوا على ان الانتغرال من بلس لانفيني موان لانفيني ديال دلتا اكس اف دو اكس كتساوي اف ديال اكس زيرو، وهنا اكس زيرو في هاد الحاله هو زيرو. علاش؟ حيت هو لو سونتر ديال الانترفال من موان ابسيلون لبلس ابسيلون. شنو قلنا؟ قلنا هاد موان ابسيلون وبلس ابسيلون هما اللي غيلعبوا ليا الدور ديالاش ديال زيرو بلس و زيرو موان في الكونترول ديالي. متفقين؟ انا غير كنشرح منين جات لا غولاسيون. دونك هنايا الا كانت هادي تساوي اف ديال اكس زيرو، دونك في هاد الحاله تساوي اف بسي باردون ديال زيرو. هادشي كامل بيان سور كيساوي زيرو. دونك جي لهنايا بسي بريم تيبان ليكم هانتوما، شوف بلس ابسيلون غيكون هو زيرو بلس، و موان ابسيلون غيكون هو زيرو موان. صافي يلا نعوض فيهم. دونك بسي بريم ديال زيرو بلس موان بسي بريم ديال زيرو موان، دونك شو شحال كتساوي؟ ندي هاد لو تيرم كامل للجهه الاخرى. اش غتولي؟ تولي كتساوي موان دوزيام الفا سور اش بار او كاري، ولا استعملت هاد العلاقه هاد الانتغرال كلها تعطيني بسي ديال زيرو. ها هي، وهذه هي لا غولاسيون اللي عاطيني، وهذه اللي سماو ليا دلتا بسي بريم. متفقين؟ دونك الكالكول ديالها سي اسي سامبل. خاصني شويه ديال القوالب فين في الحساب في الرياضيات. متفقين؟ دونك ندوزو دابا لو بروبليم ديالنا. دونك لو بروبليم هو نجبدو ديك لا ماتريس ام. مناش خاصنا نبداو؟ خاصنا نبداو بعدا من لي كونديسيون دو كونتينيتي، ولا اللي كتسميهم لي كونديسيون دو راكوردمون. شنو عندي؟ كنعرف باللي اون اكس ايكال زيرو، غنمشيو نديرو لي كونديسيون دو راكوردمون. متفقين؟ لي كونديسيون دو راكوردمون شنو عندي؟ عندي لا فونكسيون بسي الاولى نسميو هادي واحد ونسميو هادي جوج. صافي باش هكا تجيكم القضيه سهل. دونك عندي بسي 1 دو زيرو خاصها تكون كتساوي بسي 2 دو زيرو، اي بسي بريم 1 دو زيرو كتساوي بسي بريم 2 دو زيرو. الوغ هنا كاين واحد لو بروبليم، هو ان الزيرو لا فونكسيون ديريفي اي ديسكونتينيو فيه، يعني ما كاين الزيرو، كاين زيرو بلس، زيرو على اليمين وزيرو على اليسار. باي ذا واي البعض منكم كاين اللي ما كيعرفش الدلاله ديال صفر بلس وديال صفر موان. صفر بلس الشرفه هو اول عدد موجب كيجي مباشره بعد صفر، واخا مستحيل نلقاوه، ولكن سامبوليزاسيون لوجيك هو داك 0.0000 ما لا نهايه واحد. دونك هذاك هو 0 بلس، و 0 موان بلانفيرس هو موان 0.0000 جوسكا 1. واخا ما غنوصلوش، مي هو لو بروميير élément négatif juste après le 0. Ou 0 plus هو le premier élément positif juste après le 0. Donc هنايا la discontinuité ما تكون في الزيرو. دونك غادي ناخدو 0 بلس و 0 موان. متفقين؟ دونك هكا مفهومه، على الله تكون مفهومه يا ربي. بيان دونك هاد لي دو غنحاولو نكسبلواتيوهم. راه نشوفو الاولى الا درت اكسبونونسيال زيرو شحال تعطيني؟ واحد. اكسبونونسيال زيرو هنا واحد، دونك اكس نعوضها بزيرو تبقى لي ا بلس بي كتساوي سي بلس دي. هادي غتعطيك بلي ا بلس بي ايكال ا سي بلس دي. ولا دوزيام شنو غادي تعطيني؟ غنديريفي. شنو هي الديريفي ديالي؟ هي كو
دونك هادي غادي تعطيني باللي كيو ونفاكتوريزي عاوتاني. دونك ا موان بي. علاش درت موان؟ حيت ديريفي اكسبونسيالمون كيو اكس هي موان بي. ونعوض هنا شنو كندير؟ راني كنديريفي باكسبونسيال اكس عاد كنعوض اكس بزيرو باش ما تغلطوش. هنا تعطيكم كيو عاوتاني سي موان دي. متفقين؟ دونك شنو كنستنتج من هادي؟ واحد لا ريلاسيون تري سامبل. الا مشيت دابا بغيت نكسبلواتي لا ريلاسيون اللي عطاوني يعني ديال دلتا بسي بريم، غادي نقول باللي بسي بريم ديال 0 بلس اللي هي هادي موان بسي بريم ديال 0 موان اللي هي هادي، وهادي قلنا هي هادي، وهادي هي هادي، كتساوي شحال قالوا لي موان 2 جو بونس ياك الفا sur h bar au carré psi de 0. يلا نعوضوا اش غادي نلقاو. الا درت هادي مو هادي نفاكتوريزي بكولون غتولي كولون فاكتور ديال a موان b موان c موان d ها هي qui est égal à moins 2m alpha sur h bar au carré psi de 0. espérons تكون كلير دابا. دونك شحال من ايكواسيون عندي جوج. ها انت ها الاولى شنو عطاتني هادشي، وهاد الثانيه عطاتني هادشي اللي لتحت، والليهم باش نلقى لا ريلاسيون ما بين A و B و C و D باش نديتيرميني لا ماتريس ديالي. دونك خاصني نغاردي في ليسبري ديالي ليكسبرسيون يعني C اون فونكسيون دو A و B و D اون فونكسيون دو A و B. يعني خاصني نمشي نجبد C اون فونكسيون دو A و B et D اون فونكسيون دو A et B. دونك كتب لو سيستيم اللي عاد توصلنا له دابا. شنو لقينا باللي سي بلس دي كتساوي ا بلس بي، ولا ا بلس بي كتساوي سي بلس دي بحال، ولكن عندي الغرض بان هاد لي دو هما اللي لقى، دونك نكتبهم من الاولى. والثانيه سي موان دي كي ايغال ا موان 2 الفا سور اش بار او كاري، وقلنا بسي دو زيرو نقدر ناخذها سي بلس دي الا بغيت، ونقدر ناخذها ا بلس بي، وانا ناخذها ا بلس بي في هاد الحاله. متفقين؟ بلس ا موان بي. منين جاتني هاد ا موان بي؟ عقلوا مزيان على انني كتبت كولون فاكتور ديال سي موان دي يلاه كتبتها قبيله موان ا موان بي. الا نشرت وديتها الجهه الاخرى باش نخلي سي موان دي بوحديتها نخليها، ولكن ما ننساش لو فاكتور ديال كولون نقسم عليه. حيت شنو كتبت؟ ها نتوما كتبت كولون فاكتور ديال سي موان دي موان ا موان بي كي تيغال شي لعيبات ياك. هذا الا دوزتو لديك الجهه ها هو ولا لتحت. دونك كنحيد هادي، انا بغيت سي موان دي قلت سي دي اون فونكسيون شي لعبه، يعني هاد ا موان بي تمشي للجهه الاخرى. ها هي توت كلير، ما كاين حتى شي حاجه اللي الحمد لله صعيبه، خاصكم غير شويه ديال البراكتيس وصافي مزيان. دونك الا هاد لا كونستونط ضررني في راسي، ودايوغ هادشي اللي كيديروا صحاب الفيزيك تيوريك ما كيتسوقوش لي كونستونط بالمره. كيبغي شي كومبورتمون فيزيك كيمشي لا فارياسيون ديال لا فاريابل اون فونكسيون ديال لا فاريابل الاخرى وكينسى لي كونستونط حتى من بعد كيرجع ليهم. دونك هنا il suffit de poser que k كتساوي مثلا هاد موان 2 الفا على كولون اش با او كاري. غتفاسيليتي عليا الحساب بزاف. علاش؟ اليرجي هادشي كامل غيولي ساهل في الحساب. متفقين؟ دونك الا كتبت سي اون فونكسيون دو دي شنو غادي تولي عندي؟ إمكاني دابا نكتب بلي سي كتساوي ا فاكتور ديال 1 بلس كا بلس كا فوا بي، و دي شحال كتساوي موان كا ا بلس بي فاكتور دو 1 موان كا. منين جاتني هادي نعامس؟ ها منين جاتني. الا جمعتي هادو بجوجهم غادي يحيد لك دي مع دي وتجبد سي، وديجا كاين واحد لو دو غادي يمشي، ديجا واحد الا بلس بي تقدر تعمل بها وتحسب هاد ا موان بي حتى هي الا جمعتيهم تمشي بي مع بي تبقى لك غير ا وحده هنا وواحد البي هنايا. دونك هذا الا ضربتيه في بي غيعطيك كا بي، حيت قلنا بلي هذا كامل سميناه كا. دونك كا في ا بلس كا في بي وجمعتيهم كا في ا بلس ا ها هي عملنا با، و كا في بي وهاد بي مشات مع هاد بي اللي هنا ها هي. اش غيبقى عندك هاد لو ا هذا ديجا راه تسامبليفيا. متفقين؟ دونك شنو بامكاني نكتب ا فاكتور ديال 1 بلس كا بي، ولا دوزيام جا ندير لا سوستراكسيون
باش تحيد هادي مع هادي وهادي موان هادي هي بلس ونحسب. دونك غتعطيني موان كا ا بلس بي فاكتور دو 1 موان كا. دونك راه ما صوتيتش شي حاجه اللي صعيبه، يكفي انكم نوبه تجمعوا ونوبه تنقصوا. هانتوما نعاود حيت ربما ما كانش كتبان هادي، نوبه نجمعوا هادي مع هادي باش تمشي دي ونحسب، ونوبه نقص هادي من هادي باش تمشي سي مع سي وتجمع دي مع دي ونحسب. وهذا راه سميناه هكا. متفقين؟ دونك جو بونس que c'est assez simple. ودابا شنو بقى ليا؟ ساهل، l'écriture matricielle. دونك نكتب بلي سي دي كتساوي ا بي ها ا بي. دونك نكتب هنايا ا ونكتب هنا بي. شنو غيكون في هاد لا ماتريس؟ غتكون لا كومبوزونت سويفون ا يعني 1 بلس ك، لا كومبوزونت سويفون بي هي ك. علاش؟ حيت كندير لين في كولون ونسد. ولا دوزيام تكون فيها موان ك وهنا تكون 1 موان ك. متفقين؟ دونك هذه هي لا ماتريس ام ديالي وهذه هي اللي بغاو في لا كيسيون. اون كيسيون اللي دات لنا ثلث ساعه، سي اسي لارج كي كنقولوا، مي ماشي مشكل. الا ديتاييت في الحساب، الا كان عندكم مشكل في لا لونغور ديال لا فيديو قولوها، سينو الا كنتو غترتاحوا بحال هكا وكتفهموا با لا بين. متفقين؟ دونك ندوزو لا دوزيام كيسيون. الوغ هنا غادي ندخلوا في شي حويجات اللي شويه تيبغيو منا شويه ديال لا كومبريونسيون. دونك petit a, sachant que psi de x représente un état physique, yani carré sommable, donner les expressions normalisées de psi de x, en déduire la valeur de l'énergie E. Ou la question petit b représentait graphiquement les fonctions en précisant leur portée, petit l, en fonction de que. On déduire la largeur delta x. Avec delta x, c'est l'extension spatiale de delta x. بمعنى فين تقدر تكون الحيز اللي تقدر تكون فيه. الوغ دابا نردو البال. sachant que psi de x représente un état physique يعني دو كاري سومابل كيف قلنا. يعني ملي كنقول كاري سومابل راه كنهضر على ان لانتيغرال من مولا فيني بلس فيني ديال لا نورم او كاري ديالها فيني. قال لك دوني لي زيكسبرسيون نورماليزي دو بسي دو اكس et en déduire la valeur de l'énergie. دونك اول حاجه مناش خاصني نبدا؟ خاصني نبدا من لا فونكسيون دوند بسي دو اكس. شنو قلنا ملي كنقولوا اون فونكسيون دو كاري سومابل؟ شنو كنقصد بها؟ كنقصد بها ان هاد لا فونكسيون هادي الا مشيتي حسبت الانتيغرال ديالها خاصها تكون بورني. كنقول كونفيرجونت كاع الا بغينا نقولوا. ملي كنقولوا انتيغرال بورني يعني لي كونستونط، واحد لي كونستونط ما عندهم حتى شي معنى انهم يبقاو. علاش؟ حيت كاينين دي كونستونط اللي الا مشيت حتى ما حيدتهمش لانتيغرال في هذه الحاله كي امبوزي عليا انني نلقى اون فالور ديفيرجونت. هنا استعنت بهذا الكراف من ويكيبيديا غير باش نشرح لكم. متفقين؟ ها انتم ردوا معايا البال. هذه هي لا ديستريبيسيون دلتا ديالي وهذا هو لاكس ديال لي زيكس. متفقين؟ دونك هذه هي لا فونكسيون اللي جايه من لي زيكس نيجاتيف وهذه هي لا فونكسيون اللي جايه من لي زيكس بوزيتيف. متفقين؟ دونك هنايا ا ار زعما هنا رايت يعني اللي جايه من جهه اليمين والاخرى ليفت اللي جايه لجهه اليسار. متفقين؟ نكردوا معايا البال. هاد ا هي لا فونكسيون انسيدونت ولا لوند انسيدونت وهذه هي لوند ريفليشي. هذه هي لوند ترانسميز وهذه هي لوند عاوتاني ريفليشي من لانفيني. دونك ملي كنقولوا هادي ما خصهاش تكون نورمالمون، ما يمكنش ليها تكون ياك. دو ميم حتى هادي ما يمكنش ليها تكون. دونك لي تيرم اللي خاصني انولي في هذه الحاله لو بي ال و لو ا ال. فوالا لو بي ال و ا ال. دونك في هذه الحاله نحاول ندير لا ليزون ما بينه وما بين ليكزامبل ديالي. ولا بلاتي لا باردون. هانتوما ركزوا معايا. هذه هي لوند ريفليشي وهذه هي لوند ترانسميز. هذه فين غاديه؟ لانفيني. وهذه فين غاديه؟ لانفيني. ملي كنقولوا اون فونكسيون بورني يعني كناخذوا غير لي فونكسيون دوند ولا لي زوند اللي غاديين الاخر البوتونسييل ديالي. دونك هذه غاديه لانفيني وهذه فين غاديه؟ لانفيني. الوغ كو هذه ما غادياش لانفيني، هذه غير جايه للبوتونسييل وحتى هذه جايه للبوتونسييل. يعني هاد لي تيرم هادو خاصهم يتانولاو. اجيو نديروا لاناليز ما بين ا ال وما بين بي ار في الكونترول ديالنا. هما هاد لي كونستونط بي ولا كونستونط سي. دونك ا اكسبونونسيال دونك هذه هي لوند انسيدونت، هذه هي لوند ريفليشي وغتمشي لانفيني وحنا ما نيكزيجيوش عليها تمشي لانفيني. يعني بي خاصها تكون كتساوي صفر. علاش؟ حيت قال لك بريزونت ان ايتا فيزيك. مادام ايتا فيزيك يعني هذه il diverge
في لانفيني، حنا ما خاصناش ديفيرجي، يعني خاصنا انوليو بي. وهنا سي حتى هي خاصها تانولي. علاش؟ حيت هادي فين غاديه؟ غاديه لجهه لانفيني، وحنا ما سوقناش في اي حاجه غاديه لانفيني. دونك هادي اللي كتمشي للبوتونسييل، وهادي هي اللي كتمشي عاوتاني للبوتونسييل ديالي. دونك دون سو كا اون دوا انولي لو بي اي انولي لو سي. دونك انولي لو بي اي هاد لو تيرم غيطير، انولي لو بي عاود هاد لو تيرم غيطير، انولي لو سي هاد لو تيرم غيطير يعطيك زيرو. دونك غيولي عندي لو سيستيم سويفون زيرو est égal à a facteur de 1 plus k ou d كتساوي moins k a. bien. دونك حنا ديجا كنا حاطين بلي لا كونستانت k ديالنا كتساوي جو بونس موان داك لو 2 راه ما كاينش، راه داخل في ليكسبرسيون. علاش؟ حيت ملي جمعت تعطيني واحد 2 تمشي، ديك 2 غتمشي مع هاد 2 هادي اللي كانت في الفا اللي كتبت قبيله. متفقين؟ دونك سي اون فوت دو فراب على قبيله باش تعقلوا. دونك ك هي موان دوزيام الفا كو اش بار او كاري. وشنو قلنا؟ هادي كتساوي موان 1. علاش اودي موان 1؟ حيت هادي كتقول لك باللي ك كتساوي موان 1 منين جاتني ا فاكتور دو 1 بلس ك كتساوي 0. دونك ك كتساوي موان 1. فين كنمشي يعني؟ علاش كنقلب دابا؟ كنحاول نقلب ما امكن على انني نديفيني لا كونستانت ا ولا كونستانت دي باش نديرهم في ليكواسيون وندير لانتيغرال. متفقين؟ بيان. دونك هادي امبليك كو ام الفا sur coulomb h bar au carré égale à 1. وإلا كانت هادي كتساوي واحد نعماس، شحال غادي تكون كتساوي ا؟ غتكون كتساوي دي اكزاكتومون دي نفس الطريقه. علاش؟ حيت شوف الا جيت لهاد ليكواسيون هادي، متفقين؟ عندك دي كتساوي موان ك فوا ا. الا عوضتي ك بموان 1 هنا غتكون ا كتساوي دي. دونك ا ايغال دي. متفقين؟ دونك ا كتساوي دي. وفي هاد الحاله نرجعوا لي فونكسيون دوند ديالنا. دونك عندي دو فونكسيون دوند. قلت بلي لو تيرم بي حيدناه لو تيرم سي حيدناه. الوغ جيكري ا اكسبونونسيال كو اكس بلس بي، قلنا مشات بي، سي حتى هي صفر، تما تبقى ليا دي، وهذا غيكون دي اكسبونونس دي اكسبونونسيال موان كو اكس، ولا نكتبوه هو ا اكسبونونسيال موان كو اكس. متفقين؟ دونك شنو غادي نمشي دابا؟ نحاول نحسب لا كونديسيون دو نورماليزاسيون ونحسب لا نورم او كاري، يعني لانترفال ديال لا نورم او كاري، يعني ندير لا كونديسيون دو نورماليزاسيون. دونك كونديسيون دو نورماليزاسيون كتعرفوها كلكم، هي لانتيغرال دو موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني ديال لا فونكسيون بسي دو اكس en norme carrée dx. il doit être égal à 1. هادي نحاول نديكومبوزيها ل 2. علاش؟ حيت لا فونكسيون بسي دو اكس اي ديكومبوزي ل 2 فونكسيون هادي وهادي. متفقين؟ دونك اجيو نحسبوهم كي تيغال لانتيغرال من موان لانفيني جوسكا 0. علاش؟ حيت قلنا من موان لانفيني حتى 0 البوتونسيال نول. عندك لا كونسونطراسيون غير في الزيرو. دونك لا فونكسيون بسي دو اكس en norme carrée dx plus l'intégrale من 0 jusqu'à plus l'infini ديال la fonction psi de x au carré dx. bien. دونك هاد الاولى هي هادي، هاد الثانيه هي هادي، ونحسبو. دونك égal c'est l'intégrale de moins l'infini à 0 ديال exponentielle. دونك la norme ديال a تخرج على برا au carré. C'est une constante ولكن en norme carré. علاش؟ ماشي غيال. قلنا c'est une constante. نجيو لهنايا c'est exponentielle qx au carré هي 2. donc c'est exponentielle 2 qx au carré. معروف ان الكاري كيدخل على الاكسبونونسيال. دونك الا درت هذه au carré كلها غادي يدخل الجوج هنايا. جو بونس لا ريلاسيون دو اولار يمكن ولا ياك dx plus la norme ديال a au carré intégrale de 0 jusqu'à plus l'infini ديال ديال exponentielle moins 2 qx dx. هادشي كامل شحال كيساوي؟ il exige il doit être égal à 1. مزيان؟ واخا ردوا معايا البال هنا في واحد القضيه، هو الحساب ديال هاد الانتيغرال. انتيغرال لي اسي سامبل، نحاول نديرو غابيدمون. شوف هنا غنكتب هنايا لا نورم ديال a وغنعمل بها من هنا ومن هنا. متفقين؟ نحل لا بارونتيز. شنو هي الداله اللي
اللي الا اشتقيتها تعطيني اكسبونونسيال دو كو اكس. دونك خاصني نقسم على 1 sur 2 كولون. متفقين؟ ومن بعد نحسب l'exponentiel. exponentiel 0 c'est 1. donc شنو غادي تبقى ليا؟ تبقى ليا هادي moins exponentiel moins l'infini. exponentiel moins l'infini وشحال هو 0. دونك غتبقى ليا غير هادي. من هاد الانتغرال كامل تبقى لكم 1 على 2 كولون. متفقين؟ بلس دابا هنا exponentiel moins l'infini c'est 0. و exponentiel 0 c'est علاش بلس l'infini مع moins هي moins l'infini. exponentiel moins l'infini هي 0 وهنا تبقى لكم exponentiel 0 c'est 1. ولكن هنايا لا بريميتيف ديال هذه هي شحال؟ هي moins 1 sur q. يردوا البال انها جات هي الثانيه حيت كنديروا f ديال b moins f ديال a. moins مع moins c'est plus donc c'est 1 sur 2 q. شحال كتساوي؟ 1. بيان. دونك نكملوا الكالكول. شنو قلنا؟ قلنا بلي تبقى لي لا نورم ديال a au carré 1 sur 2q plus 1 sur 2q هي 2 sur 2q. دونك تمشي 1 مع تبقى لي 1 sur q لون est égal à 1. وفي هذه الحاله يكفيني نجبد باللي a كتساوي لا غاسين دو كولون. الا خديت كولون غيال بلا ما نديك بلوز او موان لا ناخذوها حنا بوزيتيف صافي. بيان. كيف كتشوفوا في الكوانتيك شويه خاصكم كتفرفر في الرياضيات غير شويه ماشي بزاف. متفقين؟ تكون كتعرف تشد على الاقل واحد 20 حسيبه. بيان. دونك هذه هي ا. دونك بامكاني نجبد ليكسبرسيون ديال بسي دو اكس. بسي دو اكس في هذه الحاله غتكون كو على بيسونس 1 دومي ياك حيت قلنا هي ا اكسبونونسيال. كو على بيسونس ا اكسبونونسيال موان كو لا فالور ابسولو دو اكس. بمعنى بور اكس بوزيتيف اش غادي تكون هنا؟ موان كو اكس. و بور اكس نيجاتيف غادي تكون هنا كو اكس. متفقين؟ دونك حنا ديكومبوزيناها اون كا ولا بور تو اكس. بور اكس بوزيتيف ولا اكس نيجاتيف يكفي انني ندير غير لا فالور ابسولو. هذه هي لا ديكومبوزيسيون ديال الاولى. متفقين؟ بيان. دونك دابا عاد نمشيو نجبدو لينيرجي ديالنا اللي بغاو منا. بيان. دونك عقلتو باللي راه لقينا واحد كتساوي ام الفا سور كو اش بار او كاري. هادشي امبليك ان كو كتساوي ولا نديرها كو او كاري ديجا كتساوي موان 2 عقلتو على الاول ديال ليكواسيون شرودينغر سور اش بار او كاري. هادي الا شفتوها في الاول غادي تلقاوها. متفقين؟ دونك دون اوتر مانيير يمكن ليا نقول بلي واحد كتساوي ام الفا كو وندير هنايا شنو؟ ساهله نرفع غير او كاري هادشي كامل باش نخلق هادي هنا. دونك 1 او كاري هي 1 ام كاري الفا كاري مقسومه على كولون او كاري اش بار او كاري. بيان. ردوا البال شنو قلنا في الاول في لينونسي قالوا لنا بوغ دي زانيرجي نيجاتيف يعني خاصك دير في البال ديالك ان الانرجي خاصها تخرج لك نيجاتيف سينو راك غلط. دونك هنايا ديجا هادي قلنا كتساوي او ياك كتساوي موان 2 او. دونك هاد لو تيرم هذا كامل كيساوي هاد لو تيرم هذا نعوضو به هنايا ويل سوفي باش ديروا ان سامبل كالكول وغادي تلقاو بلي او كتساوي موان باش ما نضيعوش الوقت ام الفا كاري sur 2 h bar au carré. C'est ça l'énergie. Nous la question petit b. D'abord, nous avons qu'elle représenter graphiquement ces fonctions en précisant leur portée petit l en fonction de q. إلا كنتو كتقراو الالكترونيك باش نستأنسوا واحد شويه هاد لا بورتي ال راه هي اللي كتعطيكم لا لارجور ديال داك ليفي تونيل واش غادي يكون ولا ما يكونش وهي اللي كتعطيكم لا غام ديال لا بوند دو كوندكسيون. وهذا راه غادي تستعملوه في لا تيوري دي بوند دينيرجي فين في الفيزيك دي ماتيريو ضروري غتستعملوه في لو تيوريم ديال بلوك واقيلا نورمال بلوك. بيان. دونك اون فونكسيون دو كو اون ديدوير لور لارجور دلتا اكس. عطاونا دلتا اكس هي ليكستونسيون سباسيال ديال بسي دو اكس. كي غادي نديرو حتى نحسبوا هادشي كي نديرو اصلا حتى نديرو لا ريبريزونطاسيون غرافيك. هذيك لا فونكسيون اللي لقينا سي اون فونكسيون كيف دايره اكسبونونسيال ساهل باش نرسمها. متفقين؟ بالنسبه لابورتي ديال لوند راه هي لانفيرس ديال لو نومبر دوند ديالها. متفقين؟ دونك الا كانت عندي بسي دو اكس الا عقلتو كتساوي كو على بيسونس 1 دومي اكسبونونسيال موان كو اون نورم ولا اون فالور ابسولو دو اكس. لا بورتي هي لانفيرس د هذا كامل. متفقين؟ د هذا. دونك الا سمينا ال هي لا بورتي غتكون نوبه pour x positif كتساوي 1 sur q و pour x négatif يعني كتساوي moins 1 sur q. حنا غادي نديرو لا نورم ولا لا فالور ابسولو ديالها
ونكتبوها سي 1 sur Q. Donc L عندها deux valeurs, soit moins 1 sur Coulomb, soit 1 sur Coulomb. Je répète, la portée